سان جورج IPT عمشيت. نحن بنتبع شروط المعايير اللي بتتبعها شركة IPT للجودة، وهي من ضمنها أهم شيء استقبال الزبون، احترامه، وأكيد أكيد يحس الزبون إنه هو بسلام ومرتاح على ترمبة IPT. ومن ضمن هيدي الشروط اللي نحن بنتبعها هي تدريب العمال المتواصل القديمين والجداد، ونحن وزبوناتنا مليانين ثقة ب IPT. نحن ملتزمين بالمعايير اللي حطتها IPT وبالبنزين وبالزيت. نحن بالزيت ما اكتفينا بغيار زيت بس على المحطة، نحن خدمتنا ممتازة على المحطة بغيار الزيت، بس طلعنا برات المحطة، يعني صرنا عم نوزع المعامل والشركات، والألف زيت ممتاز جدا، يعني قدرنا فتنا فيه نحن ومرتاحين ك qualité. نحن على طول بنشارك بال offre ات لحتى نقدر نوصل للي مطرح ما وصلنا، يعني ال offre اللي عم بيصير بالشركة كثير مهم. نحن محطة أبي بدرة بشكا، وال IPT مليانة ثقة. IPT شركة كثير مهمة بلبنان بعالم المحروقات، نحن صرنا نتعامل معها أكثر من 17 سنة، وهيدي شغلة كثير أساسية، ونحن عم نهتم بكل معايير الجودة، وبطلب من كل أصحاب المحطات يضلوا ملتزمين بمعايير الجودة تتقدم خدمات أضبط للزبونات وأحسن، نضلنا على تطور نحن وياهم. نحن كلنا ثقة بال IPT وبصاحبها السيد ميشيل عيسى. معكم نيكولاس فير من IPT سان نيكولا عجلتون. يعني بصراحة ال IPT هي الأولى، وعندي ملء الثقة بخدماتها. بعبي من غير محل بلاقي فرق بالبنزين، أو يعني بتقصر السيارة شوي أو كذا، يعني أنا بكون مسرع بدي أروح خلص شغلي، بلاقي حالي إنه دغري عبيت بنزين، مسحت الإزاز ومشي الحال. كثير كويسين. أنا برجع على IPT لأنه المحطة كثير مرتبة وال staff كثير friendly وكثير بتهمنا الخدمة السريعة. نحن كثير مليانين ثقة من ال IPT، خدمتها ممتازة. وأنا مليانة ثقة ب IPT. كثير منيحة هاي المحطة، دائما أنا بعبي منها.